ما فيه جزائري ما يقدرش المولوديه، لان اولا مرتبطة بالثوره. مبروك المئويه وان شاء الله من انتصار الى انتصار اكثر. انا قررت باش نخلي لهم الملعب نتاع دويره، نخليه تحت تسيير. وهذه اجمل هديه. مبروك عليهم ويستاهلوا.